السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو جديد. اولا كنقول لكم مبروك عواشركم ورمضان كريم على الامه الاسلاميه، وان شاء الله في هذا الشهر د الغفران يتهز علينا هذا الوباء. قبل ما نبداو الحلقه، اللي مازال ما تفرجش في الفيديو لتحت في القناه الثانيه ديالي يمشي يتفرج فيه. اجي فين غاد حتى تسالي بعدا هذا وسير. غتلقى اللين في الديسكريبسي، وغتلقاو حتى اللين ديال الفيسبوك والانستغرام، دخلوا هجموا عليه. وواحد الطلب اللي كنتمنى منكم ديروه، هو واحد البنت سميتها ملكه كتسكن في اقليم شفشاوي. بنت بالصدفه طحت في الفيديو اللي كتحت، نخليكم تشوفوا واحد المقطع والرجاء. وجينا نتغداو. ها الماكله ديالنا، الخبز عفوا البصل والخبز. يعني هذه هي الغدا ديالنا فاش كنجيو نسرحوا ولا نجيو نديروا اي حاجه. ما كاينش ما صراحه اصلا ما تجي من الدار من غير الخبز حافيه. جاتني بكيه، حيت ماشي جاتني بكيه حيت عييت ولا شي حاجه صراحه. يعني كنتفكر الاب والام ديالي كبروا بزاف ومازالين كيشقاو، ضروري خصهم يشقاو يهبطوا يوميا ويطلعوا باش يقدروا يعني يوفروا ويكتسبوا القوت اليومي ديالهم باش يقدروا يعيشوا. والله العظيم كيبقى فيا الحال. كيف ما شفتوا بنت ما فحالهاش وكتقرا والديها كبار ومعذبين. بغيتكم تهبطوا لتحت، غنخلي لكم القناه ديالها، دخلوا في الرحاب شي سبسكرايب ودعموها. ودابا ندوزو للحلقه ديالنا، نبداو على بركه الله. من الصعيب نشرح لكم شكون هما اولتراسور والتنظيم ديالها، حيت كون ما كانوش واحد الجوج كون ما نعرفوا عليها والو. اشكون هما هاد الجوج اخونا؟ هاد الجوج هما انطونيو دياربو وديفيد مادريد. انطونيو هو صحفي وديفيد مادريد بوليسي. قدروا يتمكنوا من اكتشاف حقائق مهمه على اولتراسور الاكثر شهره في اسبانيا، احداث داخل التيران وبرا التيران، وشنو علاقتهم بالتنظيم الناس. اليوم قناه صوت الاولتراس غادي تبدا رحلتها مع اولتراسور الاسطوري اللي ديما كتلقاها مع ريال مدريد. كيبدا التاريخ المجيد للأولتراسور في الثمانينات من القرن العشرين، منين فقدت منظمة لاس بانديراس القوة ديالها. لاس بانديراس هي مجموعة معروفة بالدرابوات وكانت كتسيبورتي ريال مدريد، وكانت ضعيفة بالنسبة للمجموعات الأخرى. في البداية تجمعوا مجموعة ديال الناس من كاع الفئات الاجتماعية، وكل واحد عنده وجهة نظر سياسية مختلفة، ولكن كانت عندهم فكرة موحدة، وهي يوقفوا مع ريال مدريد في الأوقات الصعيبة في أي وقت وأي بلاصة. تأسست أولتراسور سنة 1980، منين كانت كتدوز إسبانيا بمرحلة انتقالية من سنوات البرية تحت الحكم الاستبدادي باش تصبح كلها ديمقراطية. وتسمت المجموعة بأولتراسور حيت كانوا كيجلسوا أعضاء المجموعة في الجهة الجنوبية من الملعب سانتياغو برنابيو. أولتراسور هي الأكثر مجموعة كرة قدم إسبانيا معروفة بالعنف، وكانت كتحمل إيديولوجية الفالنغ الفاشية، وديما كتلقاهم هازين الدرابوات ديال الصليب المعقوف، وكانوا كيميلوا أولتراسور لسياسة الأقصى اليمين، وكانت علاقتهم مزعومة بالفاشية والنظام الديكتاتوري فرانسيسكو فرانكو، وكانت الأكثرية كيعتبروهم بمجموعات سكين هيد اللي كتدعم النازيين. لوغو المجموعة عبارة على جمجمة هيكل عظمة اللي كترمز للرعب وبعض الاعتقادات اللي متبعينها. دابا نشوفوا بعض الأحداث اللي قامت بها أولتراسور وخلات بصمة في إسبانيا والعالم كامل. موسم 1981-82 كان ماتش ديال ريال مدريد مع بلد الوالد في الكأس الإسباني، وكان ديبلاسمون كبير ولكن وقع والو، لكن كلشي تدهشر بالديبلاسمون اللي دارو. ولكن هنا بدات كتبان أولتراسور وفي ماتش ديال الريال ضد فالنسيا، واللي سلب الربح ديال مدريد ب1-0. شبكات مطايفه بين الجمهور د مدريد وفالنسيا. والحدث الثاني في نفس الموسم كان نهائي كأس الملك الإسباني
ضد برشلونة وليت تلعب في ساراقوستا حيت غادي تبلبل في الماتش. اش منك يا كروشي، كنقول لك طيح اكثر مني. واللي بقات لساعات طويله، وهنا غادي تعرف بلي اولترا سور بالتعصب ديالو. موسم 1983 84 هاد الموسم ماشي بحال العام اللي قبل، حيت ما وقع والو، حيت تغيروا بعض الاعضاء في ريال مدريد. ولكن هاد العام بدات الشهره ديال اولترا سور في اسبانيا واوروبا كامله، حيت غيولي يجي بنادم يدخل المجموعه من جميع الجهات المختلفه. موسم 84 85 هاد الموسم غادي يكون اكفس موسم لجماهير برشلونه، حيت غادي يتعرضوا ليهم وتعداو عليهم ويرسلوا من المدينه كامله، القهاوي الحوانت، وهذا الشيء وسط برشلونه. وقدروا يشدوا البوليس 8 ديال الاعضاء من اولترا سور. ومنين سالا الماتش مشات اولترا سور من تيران للكامب نو حتى لمدريد وهي كتحتفل. موسم 86 87 في هذا الموسم اولترا سور غادي تدخل لعالم كره السله، وداكشي اللي كانت كدير في كره القدم غتولي ديرو حتى هنا. وهذا الموسم غادي تشرف جميع الاقطار الاوروبيه. وفي هذا العام غادي يديبلاصيو لبلد الوالد مره اخرى، وكان كلشي مزيان. ويوقع واحد الحدث اللي غادي تثور فيه اولترا سور، وغادي توجه اهانات لجمهور بلد الوالد، وغادي يتطور الامر لمطايفه اللي غادي يوقعوا فيها القتل. وفين ما كان كيوقع شي حدث كان الرئيس ديال الرياض كيوصلوه رسائل باش يهضر مع المجموعه، لكن ما غادي يتبدل والو. وغيجي ماتش ودي بين اسبانيا وانجلترا، ودخل شي 200 عضو من اولترا سور وغادي يرونوها في التيران. قدروا يقتلوا لهم 3 ديال المشجعين الانجليزيين، وقدروا يدخلوا للبوليس وقبطوا الاكثر فيهم. وفي نفس الموسم في بطوله دوري الابطال ضد البايرن ميونخ كانوا جماهير ريال مدريد كيصيفطوا ميساجات كيهددوا فيها اللاعبيه ديال الالمان، وذلك اللي غادي يخلي الويفا تهبط على الريال اقصى العقوبات. وواخا هكاك شبكات بين الجمهور الاسباني والالماني مطايفات اللي غادي تؤدي لقتل العشرات فيهم. وفي الروتور الالمانيين ما قدروش يجوا، مشاو لمدينه خيخون باش ما يهجموش عليهم مجموعه اولترا سور. وفي هذا الموسم كانت الشهره لهم باعمال العنف اللي كانت في البرنابيو اللي كثيره، وتطلق عليهم اسم المنظمه غير المنظمه، وقدروا يشوهوا العلاقه اللي بينهم وبين البايرن. موسم 87 88 في هذا الموسم غادي تبقى اولترا سور في دوري ابطال اوروبا. كانت البدايه ضد نابولي وانتقلت لفالنسيا، في الاخر انتقلوا للبرتغال واستمر مسلسل الشغب معاهم. وفي كاس سانتياغو برنابيو ضد ايفرتون تطرد 180 شخص من الافعال الشغب اللي دار. وفي ماتش الديربي ضد الاتليتيكو مدريد غادي تخسر الريال ب4-0. مع سالا الماتش سالاو مع الجمهور ديال الاتليتيكو، تنقول لك ما كاين غير شرك قطع. موسم 88 89 اغلب الماتشات الدريه كانوا ديما البوليس حاضرين باش ما يوقعش حتى شغب في التير. وفي هذا الموسم غادي ينتشروا الناس لكاع البلدان الاوروبيه باش يكونوا مجموعات اللي تسيبورتي الريال، وصلت ل 1800 مجموعه. وفي ماتش ضد البارسا تعرضوا للجمهور ب 100 قنبله واحتفلوا هما ب 300 قنبله. وماتش ضد الفينال بين البارسا وفالنسيا وقعت حوادث كثير، من بينها غادي يقلبوا التران باحد الفريقين. ومساخيط هاد المدريديين، واللي شافوهم دابا يقول ما كانوش كيحركوا البيضه. موسم 1990 1991 كان الشغب والعنف هو عنوان جماهير ريال مدريد. وهذا العام غادي تقبطوا لهم الاعضاء بزاف، بحيث في ماتش ضد برشلونه غادي يهجموا على الجمهور الكتالوني بالقراعي والبيض. وفي نهائي كاس ضد اتليتيكو غيتمنع 500 واحد ما يدخلش للتيران. وفي هذا الموسم لاول مره غادي يطلقوا الصواريخ في التيران كونتر البارسا وطورينو. وفي النهايه ديال هذا الموسم غادي تطلق عليهم اسم الوحش الاسود. في واحد الماتش ضد فريق ترينيفي غادي تشد لهم 300 واحد في الحبس. موسم 1992 1993 غادي يدخل المجموعه اكثر من 2000 واحد، واللي هنا بدا تطور كبير في تاريخ المجموعه. لكن ابرز حدث وقع في المجموعه هو موسم 1998 في ماتش ديال الدومي فينال بين الريال وبروسيا دورتموند، حيت قاموا بعض الاعضاء ديال المجموعه طلعوا في الكرياج اللي كان في الكرفه الجنوبيه اللي غادي يطيح بيهم في التيران، وغادي يهرسوا الفيلي اللي غادي يخلي الماتش يتعطل ب 75 دقيقه. ونض الاتحاد الاوروبي وغيعطي غرامه كبيره لفريق الريال مدريد. وهنا فين غادي تولي تعامل الاداره المدريديه مع المجموعه بمعامله قاصحه، وغادي يطلعوهم من المدرج العلوي ونقصوا البلايص للمجموعه
وهنا فين غادي تبدا تنقص اعمال الشغب ديال المجموعه. كانت هذه بعض الاعمال اللي دازت في تاريخ المجموعه. دابا اجي نشوفوا بعض المعلومات على المجموعه. خوسي لويس اوتشيل كان هو قائد المجموعه، وكان اطول مده دوزها مع المجموعه كلها عنف، وتشد في سنه 1998 في المانيا، حيت هز درابو ديال الاعلام النازيه، وتمنع من الماتش لمده 3 سنين حيت هجم على واحد الحكم في اسبانيا. اولترا سور عندها مكتب خاص بها في ملعب البرنابيو، حيت كيخبعوا فيه شي كتوبه ديالهم والماطوس والدرابوات اللي كتحمل درع الجنرال فرانكو وبعض الرموز النازيه. وقدر يتسلل واحد الصحفي سميتو انطونيو صالاح اللي ذكرت في بدايه الحرب، وصدر مقال صحفي اللي كيتحدث فيه على تحركات المجموعه داخل التيران وبرا التيران، وكذلك اكتشف تأييدها للحركه النازيه. وكذلك الشرطي اللي ذكرت دافيد مادري اللي كان كيعيش وكيبرقق وسط الالترا د اسبانيا غادي يطرح كتاب بعنوان انسايدر. اولترا سور دار تحالف مع مجموعه يمينيه اخرى الموجوده في ايطاليا تابعه لفريق لاتس، مجموعه إيريديشيبيلي. كذلك مجموعات اخرى مثل بريغاداس تابعه للنادي اسبانيول، وعندها كذلك تحالف مع كورفا سور هيركوليس تابعه للنادي اليكانتي، وليغالي فون دو نورتي تابعه للنادي ساراكوستا. وكيف ما عندها صداقات عندها اعداء اللي ابرزهم في اسبانيا، من بينهم فرينتي اتليتيكو تابعه لاتليتيكو مدريد، والبويشوسنوس الغنيه عن التعريف، وبيريز نورت تابعه لنادي اشبيليه. واللائحه مازال طويله، فاولترا سور مازال كتحارب مع الرئيس النادي فلورنتينو بيريز باش يرجعوا للتيران من بعد الحادثه اللي وقعات في 1998 في الماتش ديال الريال ودورتموند اللي كانت سبب باش يتحضروا من التيران. وفي ماتش كان بين مليليا وريال مدريد من الدور 32 دخلوا بعض اعضاء اولترا سور وهزوا الدرابو ديال المجموعه، ولكن صحاب الوقت ما عقلوش عليهم وتضربوا بغرامه ماليه، ولحد الان مازال ما عرفناش واش غترجع ولا لا. وكان هذا هو تاريخ اولترا سور في الموفمون الاسباني والاكثر مجموعه تعصبا للنادي ديالها. بطبيعه الحال ما قلتش كلشي عليها، هادشي غير 40% اللي دوزات هاد المجموعه. نتمنى تكونوا استمتعتوا بالحلقه وعجباتكم. ما عليكم غير تهجموا على ديك سبسكرايب ولايكيو هاد الفيديو، وهبطوا لتحت سيبورتاونا بشي كومونتير زويون، ودخلوا لاشين الثانيه حتى هي غيكونوا فيها مواضيع زوين. ما بقى لي نقول لكم غير تهلاو في راسكم. كان معاكم صوت الأولتراس.